السلام عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده مع بعض المحشي يا جماعه بألذ طريقه. هتعرفوا النهارده اسرار لاعمال المحشي عمركم ما عرفتوها في حياتكم. هنعمل كمان معاها فراخ مشويه النهارده، مش هنعمل لحمه. هعمل محشي ورق عنب ومحشي بتنجان وكوسه وفلفل، يعني تقريبا كل انواع المحشي ما عدا الكرنب. كل التسويه بتاعه المحشي يا جماعه روعه بجد. المحشي النهارده فيه اسرار بجد، اكيد انتم مش بتعملوها. ركزوا بقى في الفيديو وهتشوفوا ألذ محشي في حياتكم. انا هعمل معاكم الخلطه بتاعه المحشي بطريقه روعه الروعه. جبت حله سخنتها على النار، حطيت فيها شويه زيت، زيت ذره او زيت عباد، وكنت فرمه بقى بصل في الكبه، كميه بصل محترمه كده. المحشي يا جماعه بيحب البصل، وحطيته وشوحته. بس بعد ما يبدأ يسخن كده بنزل عليه بشوية 7 بهارات وشوية فلفل أسمر. أنا ما بحمرش البصل يا جماعة خالص عشان المحشي ما يبقاش تقيل على المعدة. مجرد ياخد تشويحة واحس ان هو خلاص كده طري شوية، بنزل عليه بكيس صلصة أو معلقتين كبار من الصلصة. الصلصة بتدي طعم حلو ولون كمان للمحشي. مجرد ما الصلصة بتغلي غلوتين 2 كده مع تقلبتين، بنزل على طول بعصير الطماطم اللي بكون مجهزاه. قلتلك تقدري تجهزي كل حاجة من قبلها بيوم، يعني الخلطة دي كلها هتعمليها بس من غير ما تضيفي لها الرز ولا الخضرة. بعد ما تتسبك على النار كده بنهدي عليها النار لغايه ما تتسبك. بكون غاسله الرز يا جماعه من قبل ما ابدا اي حاجه عشان ينشف وينزل بالشكل ده، فيشرب بقى من الصلصه كويس جدا. نقدر بقى نضيف دلوقتي سمنه بلدي كده تدي طعم حلو للمحشي. ونزلت بقى بيها دلوقتي وهقلب، بس هنزل بالبهارات الاول. نبدأ بالملح وبعدين كمون مع كزبرة ناشفة. نحط كزبرة ناشفة مع الكمون، وحطيت هنا فلفل أسمر، وأحط بابريكا، وأحط كمان بهارات. بنحط بهارات محشي أو 7 بهارات اللي عندك حطيه. وزي ما انتم شايفين كده أنا كمان لازم أحط مكعب أو مكعبين مرقة خضار على المحشي، وهحطهم بعد شوية. بتظبط جدا يا جماعة طعم الرز وبتخلي طعمه جميل. مرقة الخضار بيبقى فيها بهارات كده وتوابل حلوة جدا. هقلب بقى كويس. انا عايزة الرز يتشرب بقى من الصلصة وهو كان ناشف خالص زي ما انتوا كنتوا شايفينه. هو ده مكعب مرقة الخضار، اللي عايز يحطه يحطه، طبعا ما فيهوش اي حاجة. حطي مكعب، بس اهم حاجة تبقي ظابطة الملح بتاعك، يعني ما تكونيش مكترة الملح عشان برضو بيبقى مملح شوية. عموما انا عايزه الرز يبقى الملح ظاهر فيه، لان لما بيستوي يعني يبقى المحشي بتاعنا طعمه مظبوط بالظبط. انا طفيت النار خلاص بعد ما قلبت كويس، وهنزل دلوقتي بالخضره بتاعتي برضو ناشفه ازاي يا جماعه، مقطعاها. الخضره كانت عباره عن كزبره خضراء وبقى شبت، ما بحطش بقدونس خالص على المحشي يا جماعه. وطبعا مغسولين كويس ومتنشفين كده. هقلبهم بقى دلوقتي مع الرز وكده. خلاص الخلطة بتاعتي جاهزة وتمام مظبوطة جدا. البتنجان بتاعي هو متقور، والكوسة ورق العنب كان متفرز عندي من السنة اللي فاتت، او حتى كنت مفرزة السنة دي، وده بتاع السنة اللي فاتت لسه مخلصش. تعالوا بقى نحشي بقى البتنجان بتاعنا. والرز بتاعي تمام مظبوط، يعني هنحشي بقى على طول اهو. بصوا، بنملى البتنجانية لغاية قبل الاخر بشوية عشان انتوا عارفين الرز هيزيد، ويملاها بعد التسوية. انا بحط البتنجان في الحله يا جماعه، بوقفه كده. ممكن تحطيه في الاخر ترصيه في الحله وهو متوقف، بتبقى احلى تسويه لمحشي البتنجان. والكوسه كمان، الكوسه بقى بنملاها على الاخر لان بيبقى فيها ميه بتسوي الرز كله، وهي كده كده ما بتاخدش رز كتير زي البتنجان، فبملاها اهو زي ما انتم شايفين. وبرده هرصها واقفه كده. هعمل معاكم برضو ورق عنب، يعني 1 أو 2. وطبعا بنحشيه، بنقفله كده وبنقفله من الجنبين، وبعدين بنلفه كده وبنطلع الصباع مقفول من كل ناحية كده. شايفين يا جماعة؟ دي الفراخ انا كنت متبلاها، كنت عاملها لكم في فيديو قبل كده، ما حبيتش طبعا اطول عليكم. بنتبلها التتبيلة الجميلة بتاعتنا. لو حابة تسلقيها وهي في التتبيلة دي تمام. حابة تحطيها في صينية وتدخليها الفرن ماشي. انا عندي ولادي بيحبوا الفراخ في الفرن، فعشان كده بدخلها على طول تتشوي. عندي طبعا شوربة بطلعها من الفريزر عشان المحشي، فمش مشكلة خالص، مش عايزة شوربة من الفراخ. خلاص كده الفرن بتاعي سخن جدا. هدخل الفراخ وبعدين ابدأ اسوي المحشي. الفراخ هتاخد ساعة، والمحشي برضو هياخد ساعة في التسوية كله على بعضه. الفراخ هتدخل على الشبكة على فرن سخن خالص، وهتاخد لها ساعة لان الفرخة متقطعة 8 اجزاء. ولما تستوي هطلعها لكم تشوفوها. المحشي بتاعي كله جاهز اهو. الشوربه بتاعتي غليتها وظبطت الحدق بتاعها كويس جدا، كانت في الفريزر طلعتها غليتها بقت زي الشوربه الطازه بالظبط.
تعالوا بقى نشوف يعني ازاي نسقي المحشي كده ويطلع معانا مظبوط، ما نضيعش تعبنا اللي تعبناه ده كله بقالنا يومين على الفاضي. عايزه يعني بالنسبه لورق العنب ما يظهرش خالص الشوربه، ما تظهرش من تحت الصباع اللي فوق خالص، يعني تبقى تحت الصباع اللي فوق. بالنسبه بقى للبتنجان، اول حاجه وقفوه كده يا جماعه، احلى تسويه، لان اللي لما بنحطه في الحله يعني نايم كده اللي تحت بيتعجن اكتر من اللي فوق. وبصوا يعني نص الحله تقريبا شوربه واقل كمان. وبالنسبه للكوسه اقل طبعا، لان انتوا عارفين الكوسه بتجيب ميتها وبتستوي في الميه بتاعتها، فمش هكتر الشوربه في الكوسه اهو. ودلوقتي هو على النار، بصوا التسويه هو كده على فكره استوى بعد ما غلي. هديت النار عليه بقى بعد ما تشرب يعني الشوربه، ودلوقتي انا طفيت عليه وكمان طلعت الفراخ. على فكره الحته دي حد كان بيدوق الفراخ وهي سخنه، لان هي احلى حاجه وهي سخنه بتبقى روعه يا جماعه. هنقدم بقى الفراخ بتاعتنا والاكل بتاعنا كله جاهز. الاكل بقى يقعد معاكي يوم، يقعد معاكي يومين، المهم ان احنا يعني عملنا اكل ينفع للصيف. اكلات الصيف دايما بنحبها بتكون خفيفه زي الاكل ده، تنفع كمان للخروجات لو خارجه وحابه تاخدي معاكي اكل وانت خارجه رايحه يعني مكان. المصايف بقى دلوقتي شغاله، الاكل ده حلو جدا ومناسب والكل بيحبه. خلاص كده خلصت الفراخ بتاعتي ولمعتها وقدمتها. تعالوا بقى نبدأ نغرف في المحشي بتاعنا. المحشي بتاعنا اول حاجه البتنجان، نرصي بقى البتنجان بشكل حلو. بصوا حتى لو في شوربه لسه باقيه فيه يا جماعه عادي، المهم احنا بنطفي عليه بعد ما يستوي. ايه رايكم في التقديمه الجميله دي؟ حلوه. ولما قلبت حلة محشي ورق العنب وشلت كل الحاجات بقى اللي فوقيها، ده شكله يا جماعة. شايفين الرصة بتاعته وشايفين التسوية كمان. التسوية يا جماعة بتفرق جدا في شكل المحشي وفي طعمه كمان، مش شكله بس. فالمحشي كله بيلمع وتسويته مظبوطة جدا ومش معجن، وفي نفس الوقت مستوي تسوية صح. حطيت شوية ليمون، بنزيد بقى طبق ورق العنب بتاعنا الجميل اللذيذ ده. عايزه اقول لكم ألذ محشي هتجربوه. تكات بسيطه وحاجات بسيطه هتعملوها فيه، هتغيروا من الحاجات اللي بتعملوها وهتفرق معاكم كتير جدا. عايزاكم تشوفوا بقى من جوه تسويه محشي البتنجان عامله ازاي، وشكل المحشية عامله ازاي. الفراخ بقى مفيش ألذ من كده. هبقى اعمل لكم فيديو مخصوص للفراخ. كل المحشي روعة بجد، هيعجبكم. ده احلى اكل يا جماعة، حتى لو بات يوم ويومين برضو بيتاكل. معروف اكلات العزومات، اكلات الرحلات والخروجات، كل حاجة المحشي احلى اكلة في مصر يعني. خلصت الفيديو بتاعي، كان هدفي الافادة. يا رب تكونوا استفدتوا وعرفتوا اي حاجة في الفيديو ده تفيدكم. شيروا بقى الفيديو في كل حتة واعملوا لايكات كتير كتير للفيديو. اشكركم جدا، شكرا ليكم.